اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. هات لي رقم الهاتف. 07 92. 07 92. 92. 82. 82. 03 09. 03 09. وش فيها سبيقه؟ لكم فيها هذا المسبوق الميكانيك. وافتح capot، ايه زين يا كريسه زين. ايه قال لكم موتور معاود، قال لكم المحرك معاود، قال لكم عاودون في مسيله. تحياتنا ناس مسيله وربي يحفظكم ان شاء الله. و dédicace اللي يخدم الكراجات تاع électrique نتاع مسيله، خدمة واتقان وما شاء الله. هذاك صاحبي صديقي هذاك الله يحفظه ان شاء الله، يجيك في اي بلاصة. قال لكم 58 ولاية نركبوا الكراجات تاع électrique، واللي يحوس يركب garage électrique بسومه يعيط لي نبعثوا للسيد طول. مرحبا بكم. بيع تبدل ولا تبيع؟ قال لكم بيع فيها سوارت سبيقه، قال لكم فيها ال وفيها المقطع برك. المقطع تاع نتاع الداخل القرصه ما كانش، قال لكم فيها قريصه الداخل. ربي يحفظكم ان شاء الله، عيطوا عليها راه هنا في عين وسارة وين تجلفه. اروح بيبيت. هات لي رقم الهاتف. واش فيه موتور؟ كوشي 0 0 7 96 87 19 10. تبيع وتبدل ولا تبيع؟ قال لكم بيع ومبدل. فيها موتور كوشي صندوق هزين عاد ما تخلط ولا افتح كم. قال لكم موتور ما خير ربي الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. عاد على طول ما تخلطش الموتور كوشي. قال لكم كلش الله يبارك، نيمرو دقادق زينين كل الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. زينة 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 زينة. بصح عندك هذه راح ما صقع كربيره راح تمص. هذا تيود لك دقيقة يجي يفلت. قال لك عطاولو 34. ايه السوق بوكازول عطاولو 34. بصح زينة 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 ياسر كاع. هاي عيطوا، عطيت لي الرقم اللي فيها. هاي عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. هاي سهلة ما عيطوا عليها ربي يحفظكم والسلام عليكم. قالوا ايه.